بما اننا بنتكلم عن المدير الفني للنادي الاهلي مارسيل كولر، خلينا نروح المغرب نشوف ماذا قال مارسيل كولر في حواره النهارده مع وسائل الاعلام، ونرجع نكمل مع حضراتكم مره اخرى. Ja, wir hoffen natürlich, dass wir das erste Spiel gewinnen können. Wir wissen aber auch, dass Al Ahly auch gegen Auckland schon mal gespielt hat und verloren hat. Und das ist für uns dann dementsprechend natürlich auch Warnung genug, dass wir voll konzentriert sein müssen. احنا بالنسبه للسؤال كان هل بنرحب بالكوتش، والسؤال كان عن اول مباراه ضد اوكلاند سيتي، مباراه الافتتاح مش هتكون مباراه سهله، ايه تعليق الكوتش على ده؟ فبيقول طبعا احنا بنتمنى ان احنا نفوز باول مباراه، وده هدفنا وده اصرارنا على الفوز باول مباراه ان شاء الله. احنا عارفين انها مش هتكون مباراه سهله، هم كانوا في معسكر تحضيري وما اتهزموش لما لعبوا ضد برشلونه، وده بيبين ان هم فريق مش ضعيف وان هيبقى ماتش قوي بكره ان شاء الله، لكن احنا عندنا الدوافع ان احنا نكسب بكره ان شاء الله. Nein, der algerische Spieler kann noch nicht mit dabei sein, der ist nicht auf dieser Liste. Verletzungen haben wir keine, jetzt aktuell ist alles gut, alle fit und Karaba wird ja auch im Kader mit dabei sein. سؤال كان بخصوص هل في مصابين في الفريق او لا، وبخصوص اللاعب الجزائري الجديد وبالنسبه للكهرباء. بالنسبه الحمد لله ما عندناش اي مصابين في الفريق، الفريق كله جاهز. اما بالنسبه للاعب الجزائري القندوسي فهو للاسف مش معانا في قائمه كاس العالم، وبالنسبه للكهرباء فان شاء الله هيكون في قائمه الفريق ان شاء الله. Wir brauchen natürlich am Spieltag dann noch mehr Konzentration auf die Kleinigkeiten, die dann entscheidend sein werden. Und ich bin aber überzeugt, dass wir bereit sind. اللي بيفرق دايما هو درجة التركيز يوم المباراة. احنا طبعا مركزين من اول دقيقة جينا فيها هنا وفي قمة تركيزنا، لكن يوم المباراة والحاجات التفاصيل الصغيرة هي دي اللي بتفرق في الماتشات اللي زي كده. انا ان شاء الله واثق في لعيبتي انها بكرة ان شاء الله هتكون في قمة تركيزها وتأدي احسن ما عندها ان شاء الله. Ja, das ist natürlich je nach Gegner abhängig. Ich habe jetzt noch nicht alle analysiert, aber wir werden versuchen, natürlich flexibel zu sein und versuchen, unsere Stärken auf den Platz zu bringen, damit wir dem Gegner Probleme bereiten können. بالتاكيد احنا عندنا من المرونه ان احنا دايما بنلعب على حسب المنافس وطريقه لعب المنافس، وعندنا من المرونه ان احنا نغير طريقه اللعب ونغير حاجات كتير، وان احنا نفرض اسلوبنا في كل مباراه او الطريقه اللي احنا عايزين نعملها. انا ما حللتش كل الفرق اللي في البطوله طبعا، باخد ماتش بماتشه، لكن بالتاكيد احنا عندنا من المرونه ان احنا نقدر نطبق اكتر من فكر على حسب المنافس بتاعنا عشان نقدر ان احنا نسهل على نفسنا المباريات.